الاتحاد. 85 انتصر الاتحاد وسينتصر الاتحاد وسينتصر الاتحاد، والايام بيننا، لانه مش فايده فيسبوك قاعد يخدم حاسب حل محاكم للناس. لا، الاتحاد قوة خير. لعلمكم أطولها من باجة وتكاد 1000 مرة مع الأخ الأمين العام. ما عندناش مشكل مع رئيس دولة اسمه فلان الفلاني، لما احترموا المقامات، احترموه كرئيس دولة كمنتخب، لكن السياسة ما نمشيش فيها، ما مشيش معاه. أنت عدوية، شفتوا الممارسات هذيك، شفتوا الصفحات الموجودة وتشويه نور الدين طبوب ب 39 مليون، هاي في الغريبة. نور الدين طبوب عنده ضرب الكرسي بالحرم الحرب عمره يدخل الحرب، قاعد نعرفوه من قريب نحن. تشويه قيادتنا، تشويهنا نحن، مسألة الاتحاد، مسألة نحن، بداوا من فوق وتوا باش يعرفوا الممارسات. وكما يقول الصراحة المنشور السيء ذكر زاد سكروا منشور 20 باش ما عادش تخرج، باش ما عادش تحل المشاكل، باش تزيد تتبلوك، يا تبعني يا انت عدو. الاتحاد ما تبعش، الاتحاد التاريخي. لا تنسى انتم احفاد الزعيم الخالد الشهيد فرحات حشاد قلب الاسد حبيب عاشور والتليلي والحامي وغيرهم. انا ما نطولش عليكم، خليني كلمة خويا صلاح وانتم متعاطفين.